Golem يلا بتطور معنا على ال level، اوه ضللنا 10 بطاقات وبتطور على ال level 6، ممتاز. وبنجهز حالنا كلمة يا رب. مرحبا جميعا، معكم باسل من قناة باص ستوب. واليوم اصدقائي لكم فيديو جديد وموضوع جديد. موضوع اليوم يا اصدقائي رح يكون تفتيح باكجات خرافي لهذا الجندي اللي ناطره اكثر من 20 يوم، يعني لا اللي اكثر من شهر ناطره من لما اعلنوا عنه شركة سوبر سيل. شوفوا معي اصدقائي الساحر الكهربائي هذا اليوم رح اخ رح حصره معي 29000 جوهره، وان شاء الله رح نقوم بتفتيح باكجات Super Magical Chest. بالاضافة قبل ما نفوت بموضوعنا الرئيسي اللي بيسال انه باسل انت منين بتجيب الجواهر، فانا بعتمد عن طريق البرامج. البرامج هي مثل برنامج وهاف اكثر شيء ما اعتمد عليه، وحلاوة هذه الفترة انه برنامج وهاف عامل مثل جوائز، اللي بيكون ما يشتغل بهذا البرنامج بيحصل جوائز يمكن $5 او $10. فانتم اشتركوا بهذا البرنامج، اذا ما بتعرفوا هذا البرنامج رح احط لكم رابط بالوصف شرح عن هذا البرنامج. بالاضافة اذا كنت اول مرة متحملة صديقي حط هذا الكود باس ستوب وراح يجيك ربع دولار بدون ما تشتغل اي شيء. هلا اصدقائي بدون طول سيره خلينا نروح لحتى نروح، خلينا نروح لحتى نروح. شوفوا ما احلى هيدي العبارة لحتى نبلش باكجات. بس لا طولوا بالكم، طولوا بالكم، في شيء نسيانين مو هيك؟ وهلا اصدقائي بنكون جاهزين لحتى نقوم بتفتيح الباكجات. طبعا حركة النظار دائما انتم بتحبوها ودائما بتطلبوها مني بكل فيديوهات. المهم اصدقائي يا رب خلينا نجهز حالنا عند اول صندوق، و4600 جوهره يا حرام رح ندفعهم. طيب يلا ما في مشكلة، كرمال الساحر الكهربائي بنعمل المستحيل. 4000 ذهب، اوه ال zap ممتاز ممتاز، ال zap حلو، حلوة حلوة حلوة. Musketeer ممتاز، Rocket ما بحبه، سهام ال Archer ايه ما استخدمه ممتاز، وما راح يجينا بطاقة legendary للاسف، بس 73 tombstone وما انا ما استخدم ال tombstone. وبطاقة epic شو هي؟ التورنادو يا حرام، 23 تورنادو وللاسف ما بستخدم التورنادو. اول package اصدقائي مثل ما كنتم شايفين كان جدا يعني ماشي حاله من ناحية ال zap ومن ناحية ال Archer، اما باقي البطاقات الصراحة ما حبيتهم ابدا. خلونا نروح لحتى نفتح ال package الثاني بنقول يا رب. الساحر الكهربائي بترجاكم بترجاكم. zap ممتاز، طيب ماشي حبيبي شكرا، اعطيني الساحر الكهربائي. جهز حالنا للساحر الكهربائي. epic Bowler حلو، ما استخدم ال Bowler لسه وحده بنطور ال Bowler وبنجهز حالنا بنقول ويا رب. مو الساحر الكهربائي يا حرام، بدي بس الساحر بترجاكم بترجاكم، بدي بس الساحر الكهربائي. مع اني انا ماني حاب اهجم فيه، بس مهم فكرة انه انا يكون عندي الساحر الكهربائي وبس خلص. هيكل عظمي ممتاز، fireball ماشي حال، مفجر ماشي حال، فرن ماشي الحال، البرميل ماشي الحال، وال PEKKA، اوه ال PEKKA صار بيتطور معنا على ال level 6 يا حبيبي. يا رب يلا بطاقة اوه Sparky، يا Sparky والله ايامك راحت، ايامك راحت من زمان. ايه كنت حب Sparky بس هلا ما عاد حب Sparky، يعني ضعفت Sparky كثير، راحت ايامك يا Sparky. بس الحلوة انه اجانا اجانا PEKKA وصار اللي بيتطور معنا على level 6. طيب يلا يلا يا رب. Minion Horde، Elite Barbarian، Wizard، طيب طيب يلا بترجاكم. Golem يلا بتطور معنا على level، اوه ضللنا 10 بطاقات وبتطور على level 6 ممتاز. وبنجهز حالنا كلمة يا رب. يا حبيب والديك وخربت النظارة. اوف ساحر الكتروني يا حبيبي، الساحر الكهربائي دائما بقول الكتروني، بتقول لي بالتعليقات باسل اسمه ساحر كهربائي مو الكتروني. اخ اجانا خلاص، انا رضيان انا رضيان، واجانا هذا ال package الخرافي. Wow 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 wow. اخ ليكو شوفوا هذا ال package كان خرافي، اجاني فيه Elite Barbarian، اجاني فيه 59 Wizard، اجاني فيه 23 Golem. Wow ممتاز. ضل معنا. طب خلاص انا بما اني جبت الساحر الكهربائي انا ما عاد بدي شيء من ال Super Magical، خلينا نروح لحتى نفتح هاد لحتى نطور ال common وال rare. نبلش عند اول package. انا همي بس كنت جيب هذا الساحر، ما همي اكثر من هيك. تجميد فرن منيح، ال Archer ممتاز. لا بتعرفوا شو؟ في شيء اهم انه ما نطور، اهم او شو، خلونا نشتري 100000 ذهب. نشتري 100000 ذهب، ايه بضل معنا اسا نشتري ذهب. ما بعرف محتار انه اسا بشتري ولا ما بشتري، بصدقوا يا شباب محتار، لانه في عندي كثير بطاقات بدي اطورها، خاصة هيدي الاستراتيجية. طولوا بالكم خلوني اطور ال Archer على ال level 12، هي اهم شيء، بعدين بنخطط اذا كنت رح افتح Giant ولا بشتري ذهب. ممتاز ال Giant صارت عندنا هون. وخلينا نفتح اسا واحد. نطور Golem الجليد لانه ممتاز، بنطوره على level 9. ماشي الحال، صرفنا عليه 20000 ذهبي، ان شاء الله يكون بيستاهل. بنطور ال mega minion. والله يا شباب انا محتار، ما بعرف بطوره ما بطوره، بطوره ما بطوره. والله رح طور ال mega minion، معلش رح طور ال mega minion. طيب ضل عندنا 30000 ذهب، لكن صار فينا نفتح ال magical، فينا نفتح giant عفوا. خلونا نطور شوي بال epic، بينفتح معنا على الاغلب 20 صندوق. يلا برميل حلو، ال musketeer ماشي الحال، المفجر ماشي الحال. خلينا نروح لحنا ال giant، ان شاء الله يطلع لي البطاقات اللي بحبها، مثل انا ال archer، ال minion، ال zap، هذول اللي بدي، هي البطاقات بترجاكم بس اعطوني اياهم. طيب fireball حلو، مفجر حلو. اوه يا الهي، طلعت لنا زالوك بال giant. والله شيء ممتاز، اليوم حظنا بال legendary خرافي. اليوم صار هي رابع بطاقة legendary تطلع لنا لحد الان. و minion horde، عفوا minion عادية مو minion horde. وشوفوا معي السالي 1000 بطاقة وبطور معنا على ال level 13. حلو، Valkyrie ماشي الحال. طولوا بالكم طولوا بالكم. اوه collector كثير ماشي الحال. و ice golem ممتاز، ما بحبه ما بحبه ما بحبه ما بحبه ما بحبه. ذهب حلو. بربر 23 بربر، ماشي حاله ماشي حاله. ice golem ممتاز 30. والفارس اللي ما بيستخدمه ابدا، لازم بقى يصير يعطونا ذهب. شوفوا قديش معي بطاقات فيه. لازم يتطور بقى معنا على level 13 كثر ما معي بطاقات فيه. ويعني ماشي الحال، ما بحبك ابدا. وال elite barbarian ممتاز، ال elite barbarian 273 حلو. وعلى فكرة كل ما يستخدم ال elite barbarian من عداني، ليش ما بعرف. giant حلو، مدفع، 3 musketeer ماشي حاله. يلا هسه بيفتح معنا 3 صناديق. حلو حلو، ذهب حلو، ماشي الحال. fireball ماشي الحال، ممكن نستفاد فيها من المستقبل. وال elite barbarian طيب ما عم يطلع لي zap، ما عم يطلع لي zap، ما عم يطلع لي arrows، ما عم يطلع لي هي الشغلات اللي بحبها انا. guards ماشي الحال، الفرن ماشي الحال. اليوم رح نستخدم الفرن يا شباب يمكن. ال spear goblin ماشي حالهم ماشي حالهم. هسه بيفتح معنا صندوق واحد. ذهب حلو، اجانا 2000 ذهب ممتاز. poison حلو، ice golem ممتاز، وروح الجليد ماشي حالهم. طبعا ما بينفتح معنا على الصندوق الخامس، ما بينفتح معنا اخر صندوق. وعلى حالتي انا رح اتركهم لحتى العب فيهم تحديات، يعني في يوم من الايام حبيت العب تحدي رح العب فيهم. بس هلا خلينا نشوف فينا نطور شيء. معي 50000 ذهب، بنطور شيء ما بعرف. طبعا هلا لما افكر اني استخدم هي التشكيلة في شيء طور فيه. هي قديش بدها؟ بدها 50000، وهذا قديش بده؟ بده 8000، وهي بدها 20000. الصراحة محتار شو بطور يا شباب، شو بطور يا شباب. حاليا رح خبي 50000. خلينا نجهز تشكيلي بهاد، وخلينا ناخذ معنا الحبيب القلب. دخيل عينك انا، دخيل عينك يا الغالي. مهم بدل شو بناخذه؟ بدل archer حلو. بعتقد هاي التشكيلة هي تمام تمام. خلونا نعمل هالهجمة. لك انا هسه معي صناديق ما فتحتهم. كنت نسيانهم. هلا بعد هي الهجمة رح افتحهم، لانه معي giant، معي لا مو معي، معي magical يمكن. كبداية بنبلش بالشاهد القبر. اوه ما عندي fireball. هي الهجمة مستحيل يكون ناجح فيها ابدا. بسرعة بسرعة، بدي بس اتصدى لهم. حلو كان تصدي حلو، تصدي حلو ولا ما حلو؟ مرتب. بس ما بعرف كيف رح يمشي الحال مع باقي الهجمات، لانه هو عنده ال three musketeer، وال three musketeer مستحيل تتوقف، مستحيل. انا ما عندي fireball. اذا بيعرف يلعب بال three musketeer بيخليني ابلع الجزرة وانا ما اضحك يعني. اوه اوه، شوفوا معي شو لعب لي، شوفوا معي هاللعب ما ابشعه. بسرعة، zap zap zap، حلو ممتاز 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 ممتاز. ما رح خليك تلك لا او خلص معلش، رح ضحي بال bowler حتى ما ضرب ال bowler ابدا. بنزل معه هاد، خلوني انزل معه معلش، بس يمكن بكرت فيه يا حرام، سبقه. ما كان بدي اياه يسبق ال bowler ابدا ابدا، ما كان بدي اياه. بس شو اوه ليش ما عم يلعب شيء؟ معقول انسحب؟ ما انسحب؟ ما يجهز لل three musketeer. طيب طيب طيب، بما انك ما جهز لل three musketeer يا حبيب والديك، كيف رح صد له لهاد؟ بدي اطلع باقل الخسائر، بدي اطلع باقل خسائر من هيدي الهجمة. ممتاز، طلعنا باقل الخسائر، هذا هو اهم شيء. بسرعة بسرعة بسرعة. لا يا شيخ، ليش ما رحت على ال tombstone؟ ليش ما رحت على ال tombstone؟ ليش؟ راح البرج للاسف، راح البرج يا شباب. طبعا ما راح انزل شيء لل Hawk، اخذ البرج ما في مشكلة. خلونا نجهز الهجمة الثانية اللي على اليسار. وطبعا هو بما انه عنده 3 musketeer فعنده فرصة كثير قوية انه ياخذ البرج تبعي هون، لذلك لازم اهجم هلا هجوم مرتب، هجوم خالي من جميع الاخطاء. رح ضعف الصوت، رح ضعف الصوت. بسرعة، ما تجمد البرج يا حرام، ما تجمد البرج. بسرعة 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 بسرعة. ايه بس تخلصوا لي منهم، بس تخلصوا لي منهم بس. حلو. اوه شوفوا شو لعب لي. اوه شفتوا لي، شفتوا لي ما اروعه، شفتوا لي الملك ما اروعه كيف وقف ال hog rider. حلوة حلوة حلوة. يلا يا ابو ال bees، يلا يا ابو ال bees. على فكرة على السرعة ما كنت نزلت ال ice ال golem على السرعة، مع انه ما كنت لازم نزل ابدا ال ice golem. بسرعة بس بدي التجميد، بدي بس التجميد. لا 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 لا، لا التجميد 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 بسرعة التجميد. فزنا. يلا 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 يلا. ايه لك لا، بدي بس شيء، بدي بس شغلة، بدي بسرعة بسرعة. بدي بس ال zap، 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 بدي بس ال zap بسرعة بسرعة. خسرت بسرعة. فزت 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 يا رباه. لك انا ملك، انا ملك، انا ملك، انا ملك، انا ملك، انا ملك يا الهي. اوه آه. شو ما انا ما بعرف. اروع هجمة، اروع هجمة بلعبها بتاريخ Clash Royale قسما بالله يا شباب. اول مرة بحس حالي فنان باللعب، اول مرة بحس حالي فنان باللعب. برايكم شو؟ بربكم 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 شو؟ مو هجمة؟ شفتوا الدفاع دافعته؟ مو الدفاع فنان؟ اخ هي بدها review royal. Supercell ارحميني، Supercell بترجاكي من هذا المنبر، انا بقى اترجاكي ارحميني. لازم توصل review royal لانه بتستاهل. هجمة كانت خرافية، يعني شوفوا معي كيف دافعت وكيف هجمت ورجعت دافعت ورجعت التجميد، يعني التجميد نغزتني بنفس المرتين يا رباه. مهم اصدقائي حيج فعلت كثير بعرف، بس عن جد هجمة حلوة يا شباب، والله هجمة حلوة. خلونا نفتح الصناديق. يلا ذهب، تسلا، مفجر، حلو، برج النار. طيب ماشي الحال. رح نفتح ال magical، gold، barbar، giant. ماشي حالك. مش اذا انتبهتوا giant بلش يصير عندي level 10، يعني ما ضلوا يمكن 150 بطاقة بس. spear goblin ماشي حالكم، برج النار حلو. شو راح يجينا هون؟ اوه اجانا ال clone والسالنا 14 بطاقة لتطور على level 6. بشكل عام ال epic عندنا صار تقريبا كله بيوصل على level 6، تقريبا بيوصل على level 6 حاليا كله 5، بس يعني فينا نطور نصهم على level 6. ال legendary عندي اياهم بين 2 وعندي وحدة 3 وعندي وحدة 4 وعندي وحدة 3 كمان، ممتاز هذا بيتطور معنا. وينو حبيب القلب؟ وينو؟ معي ما استخدمه فوق. طبعا هذا الجند رح ينزل بعد 14 يوم، وكمان رح جهز له تفتيح باكجات. وهلا اصدقائي بتمنى تكونوا استمتعتوا معي بهذا الفيديو، والصراحة انا كثير استمتعت. هذا من اكثر الفيديوهات اللي بستمتع فيها بحياتي، ما بعرف ليش بس عن جد مبسوط فيها. اول شيء لانه اجاني بطاقات حلوة بالتفتيح الباكجات وهجمنا هجمة ممتازة. فبتمنى منكم اصدقائي ضغط زر ال like. ما عندي بس هيك، يلا دس في دانيا.